كنتفكر الدون والملحمه اللي دار مع السور اول مرة في تاريخ البريمير ليغ، الثلاثية التاريخية. وكنشوف مزيان في هاد وجوه الويل اللي داروا عليه النقابة، وخصوصا هاد راس الطارو. في هاد الفيديو غنردوا الاعتبار ال GOAT، افضل لاعب في التاريخ. الفيديو complet فيه 3 ديال الدقائق، غتلقاوه في يوتيوب اللي بغى يزيد يتعمق في statistiques. المهم، prime رونالدو كان وحش، تفرقع في المان physiquement، techniquement. في الوقت اللي كان النقل محدود وكنسمعوا غير لا ليغا، مرة مرة كتسمع بنادم تيهضر على واحد ال profil كيخلع. هادشي تليغاليزا اول مرة في الشامبيونز contre البارسا. السيد خرط terrain طول وعرض، كانت انطلاقة للامجاد، حيت لامين ديال الفراقي مدريد بدا رحله القنص لهاد الظاهرة الكروية في ال prime ديالها. رونالدو في الريال بحال شي سبع في الغابه، حكمها من بعد عامين على ال signature، داك الشيء ديال l'adaptation، flexibilité مع style جديد ديال اللعب في اسبانيا. اربعة شامبيونز وبطولة ال 100 نقطة التاريخيه، راه كانت كافيه باش تلقى ليه الحليب والتمر. السيد كان في ال minimum ديالو كيضرب جوج بيوت. ال potentiel ديال الدون هربان بسنوات ضوئيه، واكبر دليل ال référence ديال البرتغال في ال game تكريات في 2004. اراس طارو، اول مرة كتسمع 100 مليار في ال transfer market. السيد راه حطم الارقام برا والداخل، اكبر تجمع كروي ديال تقديم لاعب في التاريخ. هاد الدخلة عمري نساها، راه كنقول لك هربان بسنوات ضوئيه. رونالدو براسو ما فهم والو، ولكن في ذاك الوقت راه كنا كنعرفوا غير الصامبا والمتعة الكرويه. رونالدو جمع المتعة والارقام والالقاب وضربهم في عصير وقال لنا داك الشيء اللي فاتكم واللي غيجيكم. خونا جاي ما تيضحكش، في ظرف 8 ديال السنين كل عام كيسالي بلقب وما عمرو طاح على 40 بيت. l'effectif ديال الريال في هذا الوقت كان واقف على الصح، حيت مبازي على terminateur ما تيرحمش. شي ماتشات كانوا تيساليو قبل ما يبداو، سول الرايو يعطيك ال record. CR7، l'abréviation الشهيرة ديال الطون، ضربات في السقف ديال غينيس وطاحت دوش بارد على الناس اللي كتقارنوا بميسي. السيد راه ضرب ل 41 سنة وكتحس به قادر يدخل challenge في compétition officielle ويضرب ال record. ملي كتسمع professionnel كيطيح في بالك الدون. وباش نقربك من الصوره، الدون نهار بغى بيريس يزيدو coup de pouce ال salaire، قالوا الفرقة اكبر منه. الدون تقهر بالضرائب وكيشوف راسو كيضحي اكثر من بزاف ال sélection، من حقه. باش نختموا هاد ال biographie، ما تبقاوش تقارنوا الدون بميسي، راه بجوجهم profil واحد. وهاد الهضرة اللي قلت على الدون اعتبروها نفسها اللي غنقول على ميسي في الاصطدام ديالو مع جمهور باريس. KNE Sports. It's in the game.